عايز يا حبيبي؟ عايز فلوس احدث بيها جهازي. يا سلام، طبعا من عينيا. احنا عندنا كام ابن يعني؟ حاضر حاضر. بقول لك ايه يا حاج؟ عايز اروح امك. عايز ايه؟ عايز فلوس عشان احدث بيها جهاز. حاضر، خد دبر حالك بدول. ايه ده يا حاج؟ دول ما يجيبوش كيس شيبسي حتى. ايه ده؟ انت مش عاجبك؟ عاجبك حاجه ربيك يا ابني.